السلام عليكم شباب، رجعنا معاكم فيديو جديد او حلقة جديدة، وتابعوا هذا الطبن وللاخير. شوف شوف شوف. حاول ان اوضح لكم بالكاميرا قريب. شوف شوف يا عندك كسرية وحقي الحسين يا اخوان، ما خليت وحده. نعم شوف على الشارع. سلاح خلنا نشيل. نحاول نقرب كاميرا عندنا، نخاف هو عالي. يا عندي جدوى هسه صدت. شوف اخوان ان شاء الله شوية ولا حصل يدكم. هلا أريو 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 أريو. قربتكم بس شوفوا بعيونكم. طبعا هذا بريك مال ستوته. اقرب لكم، احاول ارميه بحجارة او اطيح او ما اطيح، هو عينك ما اشوف بس طبعا لا احاول. طبعا يا اخواني هاي كهرباء باركه هنا. شوفوا اخوان هاي كهرباء باركه هنا. اخوان ما لحقت الاطار، وان شاء الله راح اجيب كسريه العصر يشوفون الفيديو. صعد فوق الجبال العالية والنار. اخوان شوف شوف علاقة بالفيديو. يعني طلقة واحدة تطلع لك فوق 50. شوف هذا اللي جه هسه، حاول اصيده. لحد بدي الساجة ان شاء الله يجنن. لا اخلي الكاميرا تصور. هسه اخواني راح اجيب لكم هاي وخليها تصور. شلون ياكل شلون يشرب. هسه دقيقة اصب هاي يمهم اشوف شلون ما يطلع تصوير عليه. يا الله شوفوا شنو، شوفوا شلون ياكل. وانا رايح هسه ناعو بالفيديو. اخوان، يا اخوان، يا اخواني، يا اخواني، بزون برا قتلته وعلي. يا اخواني، تابعوا الفيديو، تابعوا الفيديو الى الاخير. يا اخواني، قتلته حاليا. يا اخواني، هجم علي يا اخواني. يا اخواني، هذا البزون البري. شوفوا يبان، شوف. هاي ولك، ولك تتجيني وعلى هاي الطابوقه اللي قريتها بي حيوان. شوف اخواني، براسي شفت الطابوقه وعلي بالمكان جا وراي. قلت له طبعا ادري شال الكاميرا، هو شو وراي؟ ايش سويت له؟ طقيته. اطمك من نجم ترى بعد يا عليته. يلا المقابر شلون تقتلني؟ وعلي طاير شلون النمر؟ ابو انا اخاف ولك من الاسد ما اخاف. وتحية لجميع المتابعين. هذا احنا رجعنا من المتابعين من زمان ما شايفين ايام الحيوانات. هذا اقوى من الفيديوهات. سابق فيديو اجانا حيوان مفترس علي، مستحيل يا شمر بعد لا تعيده ابدا، لا تعيده. شوف هنا طقيته بطابوقه، بلشت اشفل. شوف الطابوق، طب ما يتحطم، قلت خاف يعدل. وشوف المتابعين، وهاي كلها لا حد يجي لنا وحده، لا اثنين يا اربعة، حيوانات مفترسة غريبة. وشوفوا هذا هسه شو رايك؟ ايش من طاير بزون برا الشبير هسه مو شوفون يا اخواني. يعني عضاني عضه مفترسة، ما ادري وينه علي برجله ما ادري بيدي، بس طقته طابوقه انتهى خرمشني. شفت نيبانه يا اخواني، بس هاي صورته راح اخليها لكم. هو عدل، شوفوها وشلون يعض الوادم يا اخواني، والله ما مستحيل هيك. شوفوا الطبن هسه يا حالي اجى يريد ياكل طبن، يعني طبعا خلينا نشتري بس اجي اتفر عليه، بس انا خلصت الطبن. طبن طبن كسره بكسريه. اجى هذا يريد ياكل هين، وعلي يا اخوان اجى طاره وراي طابوقه هيك، يعني صلبه هيك طابوقه مو حجارة، طابوقه طقتها براسه مات. علي يا اخوان، وحاليا مشغل هنا اني واجي النار ونروح. وتحية لجميع المتابعين.